السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبائي في وصفة جديدة من الوصفات الناجحة والمجربة. تنظيف الصدر، علاج الكحة، السعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، الربو والحساسية بطريقة صحية وآمنة. قبل أن نشرع في الوصفة، أتمنى منكم حبيباتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وندعو بالشفاء لكل من هو مريض بإذن الله. وصفتنا لليوم أحبتي من الوصفات التقليدية الناجحة جدا لتنظيف الشعب الهوائية، الصدر، علاج الكحة، السعال المزمن، كذلك مفيدة لكل من يعاني من الحساسية والربو. وصفة صحية وممتازة للكبار للصغار للنساء والرجال بدون استثناء، كما وأن مفعولها قوي جدا بمكونات ربانية صحية مذكورة في القرآن الكريم. هذه الوصفة أحبتي سوف تغنيكم عن استعمال العديد من الوصفات، لأنها فعالة ونتائجها من أول استعمال، كما وأنها مفيدة جدا لكل المدخنين، خصوصا لكل من يعاني من مشاكل على مستوى الرئة والصدر، بالإضافة إلى أنها ترفع المناعة بطريقة صحية وآمنة. بالنسبة للمكونات، نحتاج كأول مكون وهو التين المجفف، ويستحسن أحبتي أن يكون من النوع الجيد بهذا الشكل من أجل أن تكون الوصفة ناجحة معكم. بالإضافة إلى أن هذه الوصفة هي تعتبر مضاد حيوي بامتياز، ووصفة وعلاج ودواء نهائي لجميع مشاكل الصدر، الحلق، الحنجرة والجهاز التنفسي بصفة عامة. بإمكانكم أخذ الكمية التي تناسبكم من التين المجفف على حسب الاستطاعة، ثم نقوم بغسله بالماء البارد من أجل إزالة الشوائب، الغبار المتواجد بالتين المجفف أو الشريحة. أنا هنا سوف أقوم بغسلها لعدة مرات بالماء البارد، ثم القيام حبيبتي بتجفيفها بواسطة منديل أو منشفة من أجل إزالة الماء وكذلك باقي الأوساخ الملتصقة بالشريحة أو التين المجفف. هذه الوصفة أحبتي هي من الوصفات التي من الضروري عليكم استعمالها، خصوصا في فصل البرد أو كذلك الشتاء، فهي تعتبر حبيبتي بالإضافة إلى أنها تعالج، فهي تحميكم كذلك من الإصابة من جميع المشاكل التي تصيب الجهاز التنفسي، خاصة للأطفال الصغار والمسنين ولكل من يعاني من ضعف ونقص المناعة. كما تشاهدون معي أحبتي، نقوم بمسحها جيدا والقيام بتنشيفها بواسطة منديل. دائما أشارك معكم حبيباتي الوصفات بالطريقة الصحيحة، وخصوصا هذه الوصفة بالذات، فأتمنى منكم راجية من الله أن تقوموا بتحضيرها، خصوصا إذا كان لديكم أطفال صغار يذهبون إلى المدرسة في الصباح الباكر، فهي مفيدة جدا وتعد الوقاية خير من ألف علاج. فهذه الوصفة تحميكم حبيباتي، سواء أنتم أو كذلك الأطفال أو كذلك المسنين، فهي من أروع ما يكون. بعد القيام بتجفيفها جيدا، سوف نمر الآن إلى طريقة التحضير. أتمنى منكم حبيباتي تتبع جميع المراحل من أجل أن يسهل عليكم تحضير الوصفة بالطريقة الصحيحة. نقوم حبيباتي بإزالة هذه القطعة، ثم القيام بشقها أو قسمها إلى نصفين. طريقة سهلة جدا، وذلك من أجل القيام بحشوها بالمكون الثاني. أنا هنا حبيبتي سوف أستمر حتى أقوم بشق جميع الكمية التي عندي، ثم نمر إلى المكون الثاني والمعجزة من أجل حشو التين أو الشريحة المجففة. طريقة سهلة جدا في المتناول،
وكما أقولها لكم دائما أحبتي، فالوقاية هي خير من ألف علاج. فسواء كنتم تعانون من الكحة، من السعال، كذلك من البلغم، فهذه الوصفة أحبتي تعمل على طرد البلغم بصفة نهائية، كما وأنها مفيدة جدا. وأؤكد على المدخنين الذين يعانون من مشاكل على مستوى الرئة والجهاز التنفسي. أما بالنسبة للمكون الثاني أحبتي، وهو الثوم الأحمر، ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها الثوم، خاصة في رفع المناعة، تنظيف الذات بصفة عامة، بالإضافة إلى أنه يعمل على تقوية المناعة لدى الأطفال الصغار، للحوامل وكذلك الكبار. أنا هنا عندي حبات الثوم كبيرة الحجم، بينما أنتم تستعملون الثوم المتوفر لديكم، المهم أن يكون أحمر. أنا هنا حبيبتي عندي حبة الثوم من الحجم الكبير، ولذلك سوف أقوم بقسمها إلى 3 قطع من أجل حشو التين المجفف. طريقة سهلة جدا، ووصفة من أروع الوصفات التي أنا متأكدة حبيبتي أنكم سوف تشكرونني وتترحمونني عليها بإذن الله. فقط وكما قلت لكم حبيبتي، فهي تتطلب المداومة عليها واستعمالها بشكل منتظم، خصوصا في هذا البرد القارس. انظري معي حبيبتي، تقومين بحشو التين المجفف بقطعة من الثوم، بينما إذا كان لديك الثوم صغير الحجم تستعملين حبة صغيرة من الثوم داخل التين فهي كافية. أستمر أحبتي حتى أكمل الكمية التي عندي، ثم أمر معكم إلى المرحلة الموالية من أجل القيام بطهو وطبخ التين جيدا. والآن أحبتي، بعد القيام بحشو التين جيدا، سوف نمر إلى مرحلة الطهو. نقوم بأخذ كسكاس أو كذلك بخار يوضع فوق النار من أجل تعريض التين إلى البخار وطهوه فوق البخار، من أجل الاستفادة منه، ومن أجل أن تكون الوصفة صحية، وكذلك من أجل أن تكون دواء وعلاج بإذن الله. أنا هنا قمت بوضع الكمية التي عندي في الوعاء، ثم نمر الآن إلى تحضير الماء الذي سوف يبخر فيه التين. نحتاج حبيبتي إلى القليل من الزعتر والقليل من الحلبة، دائما بالطريقة الصحيحة، ثم نضيف حوالي لتر من الماء. وبهذه الطريقة سوف نستفيد كذلك من منافع الحلبة وكذلك الزعتر، حيث أن منافعها سوف تصعد مع البخار وتندمج مع التين. دائما على نار هادئة نقوم بوضع الوعاء يطهى بشكل عادي جدا على نار هادئة، مع وضع غطاء وتركه حتى يصبح طازج. بالنسبة للوقت الذي يكفيكم فهو من 20 إلى 30 دقيقة على نار هادئة. انظروا معي، بعدما أن تصبح جاهزة فهي تصبح رطبة ولينة. والآن سوف نمر إلى المرحلة الثانية، وهي طريقة الاحتفاظ وتتمة تحضير الوصفة. انظروا معي، فاللون يتغير وكذلك حجم التين ينتفخ، بالإضافة إلى أنه يصبح لين لدرجة كبيرة جدا. كذلك الحال بالنسبة للثوم، فهو يطهى جيدا ويصبح شبيه بالزبدة. فلذلك أحب دائما أن أشارك معكم صديقاتي جميع المراحل، من أجل أن يسهل عليكم تحضير الوصفة بدون أن يكون هنالك أي عراقيل. من أجل الاحتفاظ بالتين نحتاج إلى قنينة زجاجية نظيفة ومعقمة، ثم نقوم بوضع حبات التين بداخل القارورة. بعد ذلك سوف نحتاج إلى الزعتر أو بودرة الزعتر، نقوم بإضافة حوالي نصف ملعقة صغيرة فقط من مسحوق الزعتر إلى المكونات، دائما حبيبتي بالطريقة الصحيحة والناجحة،
وكما أقوم بتحضيرها لي ولأولادي، فهذه الوصفة من المجربات اليقينية الناجحة، كما وأنها تعتبر علاج نهائي بإذن الله. بعد ذلك حبيبتي سوف نقوم بإضافة زيت الزيتون، ونقوم بسكبه فوق التين بهذا الشكل. كما بإمكانكم ملء القارورة بالكامل، المهم أن تقوموا بتغطية حبات التين بزيت الزيتون. والآن حبيبتي تصبح الوصفة صالحة للاستعمال، إلا أنكم من الضروري حبيبتي عند القيام بتحضيرها القيام بإغلاقها وتركها من 3 إلى 4 أيام قبل القيام باستعمالها. وبالنسبة لطريقة الاستعمال بعد مرور 3 أيام من تحضير الوصفة، نشرح في استعمالها. تستعمل الوصفة في الصباح على الريق، نقوم بأخذ حبة من التين مع زيت الزيتون، سواء للصغار للكبار كذلك للمرضعات للشيوخ، فهي رائعة جدا. وصدقيني حبيبتي أنه من أول استعمال إذا كنت تعانين من البلغم أو كذلك الكحة أو السعال أو آلام الصدر، فهي تختفي خصوصا مع المداومة، كما وأنك حبيبتي لن تعاني من هذه الأعراض بصفة نهائية ما دمت تستعملين الوصفة. كانت أحبتي هذه وصفتنا لليوم، أتمنى أن تنال إعجابكم ورضاكم ولا تتهاونوا في تحضيرها. وكالعادة لا تنسوا وضع لايك للفيديو، وإلى وصفات أخرى ناجحة ومجربة. إلى اللقاء.